Answers we can't. السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما العادة عندي لكم واحد الفكرة زوينة اللي غادي نطبقوها اليوم في Python، اللي هي انه بغينا ناخذ قد واحد web crawler كياخذ تصاور من ال site web على حسب ال catégorie اللي عطيتيه انت، وكيديرهم لك في ال wallpaper تاعك وكيتبدل على واحد المدة. كيفاش غنديرو هادشي هذا؟ في المراحل، نبداو من المراحل. المرحلة الاولى هي انه يدخل لهاد ال site web، غادي ياخذ منه ال code source ديال ال site وغادي يقلب على هاد ال lien هذا. من بعد ما قلب على هاد ال lien هذا غادي يتيشارجي ديك التصويره، ماشي بالطريقة اللي غادي نديروها دابا. غادي ديك التصويره وغادي يبدل هاد التصويره هادي اللي كاينه في ال dossier هادي auto background. هاد التصويره هادي هي اللي كاينه دابا في ال background، يعني الا بدلنا التصويره هادي تبدل ال background حتى هو. وغادي انا جربتها قبل وخدمات، غادي نشوفو دابا واش نقدروا نقادوها. اول حاجة غنبداو بها هي اننا خاصنا ندخلو لهاد ال site web هذا ونخرجو منه les informations. يعني غادي نبداو ب l'URL تاع هاد ال site هذا. l'URL تاع هاد ال site بحال هكا، فيه هادشي الاول ما كيتبدلش، هنا كاين ال catégorie، عاد les pages كيتبدلو بحال هكا، كيبان لك slash page والرقم. كيفاش غنديرو؟ وهاد ال page هادي كتبدا من جوج، ما كتبداش من واحد. واحد كتخرج لك erreur 404. يعني غادي نكري واحد ال variable غنديروها global باش نقدروا نستعملوها حتى وسط ديك ال fonction global، نسميوها page num. وغنكري واحد ال variable اخرى غنسميوها catégorie. دابا هاد ال catégorie هادي نخليوها حتى من بعد. هاد page num غادي تكون في الاول هي zéro، يعني نبداو ب la page، لا نبداو في الاول هي واحد، نبداو ب la page الاولى. و catégorie كيسبيسيفيها l'utilisateur، يعني input raw input. غنكتبو فيه هنا مثلا catégorie. اش خاصنا نسبيسيفيو باقي مرة حاجة اخرى اللي هي نخليوها حتى من بعد باش يكون داكشي مرتب. دابا غنكريو واحد ديك ال fonction اللي غتاخد لينا ديك التصويره، تسمى def change، هي اللي غادي دير كلشي. غتدخل غتاخد lien غتبدل التصويره. هاد fonction اول حاجة باش غنبداو فيها هي انا نسبيسيفيو ال lien. كاين جوج تاع les cas تاع ال lien، اما page واحد بحال هكا ولا page deux، كيكون زيد هنا slash page جوج ثلاثة أربعة. يعني خصنا نديرو les cas، إلا كانت page num كتساوي واحد خص يكون عندنا l'URL كيساوي هادشي هادي بحال هكا. ولكن حنا بغينا نبدلو هاد ال catégorie، يعني غنقصو هاد nature اللي هنا وغنزيدو catégorie مزيان. كاين ال cas الاخر، يعني الا ما كانتش كتساوي واحد، الا كانت كتخالف واحد غادي يكون عندنا l'URL بشكل اخر. تكون عندنا l'URL كيساوي wallpaperscraft.com/catalog/catégorie بحال الاولى. غنزيدوها الثاني، نزيدو slash اخرى page زائد page num. يعني الا كانت catégorie مثلا nature غتخرج لك wallpaperscraft.com catalogue nature page جوج مثلا، وهاد page مختلفة على واحد، يعني صحيحة. نزيدو هنا باش يكون lien باين، باش ما يكونش عندنا حتى شي erreur. دابا حصلنا على ال lien. اش غادي نديرو دابا؟ خصنا نخرجو منه ال code source ديالو. كيفاش غادي نستعمل واحد ال library سميتها requests، غنimportيوها. هادي requests هادي اصلا كتجي مانستاليه مع Python، يعني ماشي خاصكم تانستاليوها pip ولا بشي حاجه. اش خاصنا نديرو دابا؟ خاصنا ناخدو واحد variable اللي غيتستوكا في هداك ال source code. Source code كتساوي requests.get هاد l'URL هذا. يعني دابا ستوكينا فيها ال code source. باش نسهل غادي ندير بزاف تاع les variables، اما نتوما من بعد يقدر لكم ديروا واحد les variables وطبقوا عليها كلشي. هادشي غناخدو دابا نحولو داك ال source code ل plain text، حيت كاين بزاف تاع الحوايج زوينين في ال source code، ال header اللي كيبين بلي راه فيه شي HTML ولا فيه شي حاجه. هاد plain text هي source code.text. دابا حصلنا على هاد ال plain text هذا، اش خاصنا نديرو ليه؟ خاصنا نقلبو فيه على هاد tag ديال image وعلى ال lien، هاد ال lien اللي بينا حنا هنا بغيت يبان. ها هو هاد ال lien اللي كيبان هنا، بغينا نستخرجوه. كيفاش غنديرو؟ غنديرو شي حاجه سميتها ال regex. غنصغرو هادي تنحتاجوها. هاد ال regex هادي خاص importer في واحد library سميتها re، حتى هي كتجي مع Python. وغنكريو ال regex قبل ما نديفينيو ال fonction regex، غير هكا كما يمكن لكم ديروها كما بغيتو. Regex كتساوي re.compile، بحال هكا كديرو باش تعينوا هاد ال regex هذا، باش ديفينيو. كيفاش خاص تكون هاد الجمله هادي؟ خاص تكون على شكل img source كتساوي، هنا غتكون شي حاجه هاد نقطه point، وهاد star كتعني اي caractère كما بيكون، وهاد بين قوسين كيبين بلي راه هادشي اللي هنا هو اللي بينا حنا. شي حاجه باش نقدروا نميزو بلي راه هاد ال source هذا خاص تكون image، ونزيدو ليه .jpg في الاخر. وهاد point هادي باش ما تغلطش مع هاد point هادي، تنزيدو قبل منها واحد backslash، وهنا غنديرو r، زعما راه raw input. هاد ال string غنحولوه ل raw string، يعني كما هو غادي تعطى لهاد compile. هنا خص دابا هاد الارقام اللي كاينين هنا اش كيعني؟ هي la résolution ديال التصويره. مثلا الشاشه تاع هاد ال PC عندي انا فيها مثلا 1900 1280 مضروب 800، يعني غنغبلاصي هنا وغتعطيني ال résolution اللي مقاده لي انا. يعني باش نتاكدوا عاوتاني اكثر خاصنا نزيدو هنا 300 fois 133، حيت كلشي هاد التصاور اللي هنا عندهم نفس ال résolution. 188 خاصها تكون 188. هادشي اش كيمكن لينا اننا حيدنا بعدا هذا من l'URL، يعني يكون عندنا غير هنا من هاد قبل 300 حتى la slash الاولى، يعني نقدروا نزيدو ليها حنا كما بغينا. دابا هاد ال regex هذا خصنا نطبقوه على هاد plain text. غنقاد واحد ال variable اخرى غنسميوها results. هاد ال results هادي كتساوي regex.find all. Find all، نقلبو في هاد plain text، داكشي اللي لقينا خاصنا نلقاو 15 تصويره، 15 تصويره اللي كاينه في هاد la page، نلقاو 15 تصويره باش هاد ال result هادي اللي نلقاو على شكل liste. مثلا result 0 اعطينا اول تصويره، يعني خاصنا نكري واحد ال variable اخرى هي داك l'indice، يعني العدد تاع هي l'indice تاع التصويره. نديروها global باش نقدروا نبدلوها في وسط ال fonction. Global image num، غادي ندير هنا image num كتساوي 0. علاش 0؟ حيت l'indice الاول تاع هاد ال result هو 0. هنا image، هاد l'image اللي بينا حنا كتساوي result، هاد image num. دابا حصلنا على l'image، خصنا نديرو ليها، خصنا نتيشارجيوها. دابا ماشي l'image اللي حصلنا عليها، دابا هنا حصلنا على داك ال lien تاع l'image، هاد ال lien هذا ديال ديك l'image. اش خصنا نديرو؟ خصنا نتيشارجيوه. باش نتيشارجيوه. خصنا نكريو عاوتاني واحد، خصنا نحصلو على ديك l'image من la page. Image data، هاد ال data، les informations تاع ديك l'image كتساوي request.get l'URL تاع l'image، و l'URL تاع l'image هنا كيساوي http جوج نقاط. هذا هنا خاصها واحد http جوج نقاط، http جوج نقاط زائد هاد l'URL تاع l'image زائد غنزيدو ليه حنا la résolution تاع PC، مثلا 1280 مضروب في 800.jpg، باش نغومبلاسيو هادشي اللي حيدنا في الاول. هادشي اللي حيدنا في الاول غنعاودو نردوه ونزيدو HTTP باش تولي ليا هادي. هادشي اللي لقينا نجبدو منو ال content ديالو. دابا حصلنا على كاع ديك ال data ديال l'image. دابا هاد ال data تاع l'image خاصنا نستوكيوه في ديك l'image، يعني غومبلاسيو هاد l'image اللي عندنا هنا، خاصنا نغومبلاسيو، خاصنا نحلوها ونعاودو نكتبو فيها. كيفاش غنديرو؟ غنديرو open، نكتبو هنا داك ال directory فاش كاين هاد l'image هادي، ها هي سميتها هي Xubuntu Xenial، يمكن لك تسميها اي حاجه .jpg. غنحلوها بواحد الطريقة اللي يمكن لينا نكتبو فيها نغوبلاسيو كاع داكشي اللي كان فيها قبل. هاد الشيء اللي حلينا دابا غنكتبو فيه، اش غنكتبو فيه؟ غنكتبو فيه داك image data، يعني داك ال data تاع ديال التصويره اللي حصلنا عليها. من بعد ما كتبناه صافي، دابا غادي نكاليو هاد ال change هادي باش نجربو. دابا اش طرا؟ دخلنا la page، خدينا ال lien تاع l'image، تيشارجينا l'image، غومبلاسيناها. غنجربو دابا، غنخدم دابا داك السكريبت اللي يلاه قدينا. كاين واحد الخطأ هنا فهاد if هادي، عفوا هاد if هادي نسيت ما درت فيها جوج تاع تساوي. Main no module named request. كان واحد الخطأ، نسيت واحد s شي request من هادو. هنا فاش نزيدو request. دابا مزيان، كنا دابا بلي راه مزيان. Category مثلا نديرو nature، التصويره الاولى كحلة. انا جربتها قبل، التصويره الاولى ديما كتخرج ليا كحلة، ما عرفتش علاش. غنديروها جوج المرات باش نتاكدوا، حيت التصويره الاولى كتخرج كحلة، التصويره الثانية ولا نبدلو category مثلا غنديرو category abstract. تيشارجينا التصويره، هاي التصويره اللي جاتنا. دابا تاكدنا بلي راه خدام. خاصنا دابا باش ندوزو من التصويره للتصويره ومن page ل page. دابا هاد image num ما كرين، هاد image num، هاد page num ما كريناهاش هكاك، ما كريناهاش هكاك. خاصنا نزيدو ندوزو من image ل image ومن page ل page. كيفاش امتى غندوزو من image ل image؟ كاين واحد ال cas spécial اللي الا وصلنا لل image الاخيرة، ال image الاخيرة ال index تاعها هو 14 في ديك ال liste اللي لقينا ال index تاعها هو 14، يعني زدنا واحد 15 index out of range، غتخرج لنا واحد l'erreur. اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نزيدو if هاد image num كتساوي 14 اللي هي اخر حاجة، كانت image num كتساوي 14. اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نردو هاد image num كتساوي 0 وندوزو لل page اخرى، يعني page num كتساوي page num plus كتساوي 1، زدنا ليها 1. الا ما كانش بحال هكاك، الا كان داكشي كيما خاص يكون عادي، غتكون image num غنزيدو ليها 1. دابا تاكدنا بلي راه كندوزو من page ل page. باش غادي نتاكدو غادي نديرو change مثلا 3 المرات وغنشوفو واش التصويره كتبدل ولا لا. Category نديرو abstract نيت، درنا كاين شي خطأ هنا وقيلا. نسيت على حاجة ما قلتها لكم. في وسط هاد ال global اللي ذكرناهم في الفوق خاصنا نعاودو نذكرهم في وسط هاد ال function global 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 page num او global image num. علاش كنديرو كاع اصلا global؟ علاش ما كان خاص زعما علاش لابد نديروها؟ حيت ديك ال variable يمكن لك تستعملها في وسط شي function، ولكن ما يمكنش لك تبدل فيها. داكشي علاش كنديرو ديك global abstract. اي تبدلت المرة الاولى، تبدلت المرة الثانيه، تبدلت المرة الثالثه، صافي تاكدنا دابا بلي داكشي كيتبدل. اش خاصنا نديرو دابا؟ خاصنا نزيدو، خاصنا هاد ال change هادي يبقى تعاود ديما، وندير واحد l'intervalle بين كل مرة تبدل داك ال wallpaper وكل مرة اخرى يتبدل. غنديرو مثلا هنا while true، يعني ديما، حيت ديما بقات تعاود حتى نحبسو حنا ال programme، تنطفيو ولا تنطفيو ال programme. while true change، وخاصنا نزيدو واحد l'intervalle بين وحده وحده. هاد l'intervalle هذا مثلا نقدر نزيدو هنا interval باش نسولو عليه هاد l'utilisateur اش من intervalle بغا. غنديرها من بعد catégorie. خصنا نزيدو واحد ال library اخرى اللي هي time. خاص داك الوقت نحبسو الوقت لواحد المدة قصيرة. غنديرو time dot sleep، ال variable تاع interval. هاد interval ما درنا raw input راه هو غيكون على شكل str يعني string، خاصنا نردوه entier ولا مثلا float يعني شي عدد بالفاصله. غنجربوها تاني دابا. category nature interval 0.5. المرة الأولى تبدل مزيان، المرة الثانية إذا كانت تصورها فيها بزاف راه كتعطل باش تيشارجيها. ها هو دابا كيتبدل، كنا بلي راه كيدوز. هاد page num nombre، وال nombre ما يمكنش تلصقو حدا string، حيت هذا حيت الا زدتي nombre خاص تزيدو ال nombre، و string خاص تزيد string. خاصنا نحولو دابا هذا str page num. دابا غتكون خدامه ومزيان. دابا صافي تاكدنا بلي راه خدام مزيان. مثلا غنديرو مثلا شي catégorie اخرى، مثلا abstract interval 0.5. شوف خدام. الى عجبكم هذا الفيديو هذا ديروا like وتابونا في la chaîne، ان شاء الله نزيدو فيديوهات جداد. ولا جاكم هادشي صعيب شوية ولا ما قدرتوش تتبعوا مع الفيديو، ولا هنا في ال commentaire. ولا جاكم هادشي ساهل بزاف نزيدو ال niveau شوية. المهم شكرا لكم على المتابعة تاع الفيديو، وكنتمناو نتلاقاو في فيديو قريب في اقرب اجل.